خطوة جدا ممتازه، وان شاء الله يا ربي منا للافضل. شكرا لك، بارك الله فيك، الله، شكرا. يا الله، السلام عليكم، شلونكم شباب؟ اقدر اخذ من وقتكم شويه؟ الله يسلمك، الله يحفظكم. شنو رايك بقرار وزارة الداخلية اللي نزلته مؤخرا بخصوص المحتوى التافه والمحتوى المسيء من خلال التواصل الاجتماعي الفيسبوك والتيك توك؟ على الكاميرا. قرار جدا رائع وجميل، واحنا نشد على هذا القرار الرائع اللي يحافظ على الاسره، والاسرة هي اساس المجتمع صح. اساس المجتمع، اذا ما تقدر تحافظ عليها، فهاي الاطفال هسه حاليا كل من عنده جهاز بيده أكيد. فيشوفون هاي المحتويات فياخذون عليها فكره. شكرا لك. شنو رايك بقرار وزارة الداخلية، القرار اللي نزلته بخصوص المحتوى التافه والمحتوى المسيء، هل هو قرار ناجح او قرار غير ناجح؟ طبعا شيء اكيد كلش ناجح القرار، ومحتوياتهم كلش ضعيفة وخربوا المجتمع يعني. اي، فقرار كلش حلو، ما بيه شو شيء. توجه؟